السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم احنا بالصيد، دنيا صبح. ان شاء الله احنا نصب سناراتنا، شوف الله كاتب لنا رزقنا. هاي شباب، هسه بعدنا هاي جينتنا. قول بسم الله، يا الله. شو مالنا بغير مكان، اجوا هنا يسبحون. والزور شقد زوري. زور خير من الله. هنا جاي طفل، هاي جاي يدق جرس، هاي طوفة. شو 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 شو. هاي شوفي، خذتها، كانت هنا، خذتها لي غاد. شوف الزوري. هذا كله زوري. هاي شو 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 شو. شوف كنا نصيد الدجلة. ايه. وين عند مال دوره. ايه. بس تنزل طب جوا، تنزل نص بديالة بدجله، العفو. ايه. ايش قد ما ذب خيط ينزل. ايه. رميجه. رميجه، صحيح. يا الله، خير من الله صيد. في خير من الله هناك ويا خير من الله. كلام الله، صدت وحده الكبر واحد، كلام الله راسه هالقد. راس هذا هناك اقسم هواي. والله ايش سووا بينا؟ قاموا يجون يباتون. ايه. يعني نقطة مال جيش. صحيح، هواي قاموا يباتون. قاموا يباتون، شي ترقص بالليل. ايه، هواي هواي. صدوا علينا شو اسمه. خربوا. قالوا ما طول ذولا بعد لا تجون. يا معودين يا بالله، قالوا لا توصلون. وهسه ماكو بعد هناك. هذا حتى شو الجسر تتحكي جو الجسر ما شو اسمه، كانوا يصيدون مال ابو ناس. ايه. هسه ماكو يقولون. ما خلوهم بعد. منعوهم. ايه. يصيد، مو هم يخربون. يا خالو مو هذه حشاك، مو هذه. انت جاي تصيد، هو شو اسمه يريد هدوء. لا، يريد ضوج العالم، يريد. ايه، يريد حتى تنشرف بعد منه. اي نعم نعم. شنو بالله. حرامات. والله العظيم ذاك الصيد والله. ايه، لا ذاك المكان فيه خير من الله عمي. يعني اكبر وحده جو ولد ويانا من الضيليه. ايه. يابا والقران وحق هذا الصبح. لا صار. السبنر هيك نامت مالته. لما قام يجر بيها يابا طيها خيطه، قال له يمكن بيها انا 12 كيلو اكثر. ايه. يعني ماكل البكرة مالته لو ما قوية كان طقت البكرة. طبعا شو يعني شو يسحب هيك، يسحب خالي يرجع. إيه. ويسحب. مزيره. اي الخيط يعني من كبار عليه. يعني ماكو شيء. حتى يقوم مطروح. مطروح اسويها بنك انقطع. لو مطيها كليتشة، لو مخلي كليتشة. انا اصيح عليه اعطيها خيط، اعطيها خيط، ولا كان. تتعب تتعب. اي. وتسحب. واصغر من هاي السبنه، شوي اصغر من هاي السبنه. اي اللي قصير. وحق كلام الله عقلنا وقفه. لا ما طلعت ما طلعت. وما يطي خيطك وبيوم صحيح ما يطي خيط. يستعجل. ايه. فيها غلط، اعطيها خيط واخليها، وين تروح هي؟ هو بس اخلي كليتش ماله، خل تسحب تتعب تتعب ورجعها انت جيبها. واذا هي تريد تفلت شو تسوي؟ تكفها؟ هو اذا رزقه يجي. ابد. مو رزقه تنقطع وتروح. ابد ما يروح ما يروح. يعني يزقون يسبحون. يا هسه هي ما سبح. دنيا الصبح هسه مو. لا ما الصبح خالي، هي مو نظيفة. مو نظيفة. مو نظيفة. مو نظيفة. تكرم المجرى بيه، كل شيء بيه. الوساخة بيه. تسبح شنو تسبح؟ وقفلت سدوه. بسم الله. لا غفلت، لا صورت من الدم من الدم. لزموها هاي. خلينا ناخذها بساعة المي. هاي شباب هسه هاي سمجة. نسحب السلي وياكم ما طول بيتم. شغل الكاميرا. شوف كيف. يا الله. بسم الله. يا الله اللهم صل على يا الله يا الله. شلونك؟ هاي يا الله شانك؟ ثلاثة ثلاثة. زين شباب، زينة زورية هاي، هي تجمع شوي شوي. واحد اذا يصيد زورية، يصيد هاي، يصيد هاي، شلون يلم سمك؟ ما يلم سمك. افتح الشبك، جيب الشص مالنا. وينه هذا الشص؟ جيب العجينة، خلي العجينة. قول يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي الشمرة حلوة، نسوي الخيط وحتى هنا هاي خلاص هيجي الشبكة نزلت، وهذا خيطنا وهاي السنارة، وعليك يا رب بعد.